السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن اليوم حديثنا عن مباراة انتر ميامي والنصر السعودي. طبعا مباراة كانت مرتقبة، مباراة كل يعني الجمهور المحب للكورة مستني انه ظهور ميسي ورونالدو من جديد. يعني الناس اشتاقت للكلاسيكو بتاع رونالدو وميسي المتعة الكورة الجميل عن التاريخ. طبعا رونالدو لم يلعب بسبب الإصابة، وميسي كمان برضو الإصابة مؤثرة عليه، يعني كان في الاحتياط. كنا منتظرين كان كلاسيكو بين رونالدو وميسي، يعني في وجود الجمهور الغفير ده والاستمتاع داخل الملعب، ولكن شاءت الأقدار إنه رونالدو طلع مصاب وميسي مصاب. ميسي لعب في الدقائق الأخيرة ورونالدو لم يلعب. الكورة كانت جميلة، يعني الكورة انتهت لصالح النصر ستة مقابل زيرو. أداء النصر كان يعني أداء راقي. كانت كورة جميلة، يعني كانت كورة فيها تناغم وفيها متعة. بصراحة ما شفنا أي ردة فعل من انتر ميامي، فالمباراة انتهت لصالح النصر ب6-0. طبعا انتر ميامي لعب مباراتين في كاس موسم الرياض ده. الأولى انتهت الأولى كانت مع الهلال، انتهت لصالح الهلال 3-4. الكورة الأولى طبعا انتر ميامي كان قدم فيها مباراة كويسة، كورته مع الهلال كانت يعني مباراة شبه متوازنة كده، يعني إنه الفريق كان في تم الجاهزية يعني، وميسي ذاته كان يعني بادي من المباراة. كانت الكورة يعني جميلة، ولكن انتهت لصالح الهلال ب4-3. أما كرة النصر الأداء كان باهت طبعا في في وجود ميسي في الدكة. أداؤهم كان باهت جدا جدا، بالرغم إنه في نجوم. يعني عندك جوا لاعب سيرجيو بوسكيتس، عندك لويس سواريز، عندك جوردي ألبا، يعني ده النجوم. كذلك في النصر عندك تاليسكا، عندك اوتافيو، عندك بروزوفيتش، عندك لابورت، يعني نجوم. يعني بصراحة كورة انتر والنصر كانت يعني نجوم داخل الملعب، ولكن أداء النصر كان أفضل. وتألق تاليسكا وتسجيل الهاتريك كان يعني حاجة في غاية الروعة كده. وكذلك الأجوان، يعني جول لابورت ده جون، يعني قوم يعني ما شاء الله، يعني يستحق الإشادة بالأداء والتنفيذ والتكنيك. وعندك النظرة البعيدة، يعني الزول ده لمح الحارس برا بس طوالي لعب الكورة. يعني كان جون جميل جدا جدا. والجون كمان الجون الثاني كان يعني بمتعة كده، بباصات محارية كده. وتافي يعني خطير جدا جدا، يعني قدم أداء كويس ومردود كان راقي كده على مستوى. طبعا كنا مشوقين لردة الفعل بتاع انتر ميامي، ولكن ما انتر ميامي ما ظهر بالمستوى اللي يشرف ويعني يستحق النتيجة. ولكن في العموم نحن كنا يعني منتظرين بصراحة كده مباراة رونالدو وميسي، بغض النظر عن انتر ميامي وعن النصر السعودي. كنا منتظرين الثنائي داخل الملعب وللتشويق، يعني لكل محب رونالدو ولكل محب ميسي. طبعا هنا النتيجة دي يعني ما بتأثر في أداء ميسي أو مردود ميسي يعني بأي شكل من الأشكال بصراحة. يعني ميسي ما قدم الكورة العالمية يعني يشفع له عن أي هزيمة بصراحة كده. يعني لكل المحبين بتاع الكورة، ولكل محب رونالدو، لكل محبين النصر، ولكل محبين الريال ومانشستر والبرتغال، وكذلك محبين الأرجنتين وبرشلونة وميسي وإنتر ميامي. يعني المباراة دي ما بتخصم من رصيد ميسي ولا شيء، لأنه ميسي يعني ميسي تقول شنو يعني.
انت قلت ميسي يعني تقول شنو تاني؟ وكذلك رونالدو. كذلك رونالدو، الناس اللي بتحب رونالدو وبتحب مشاهدة رونالدو، كذلك لو حصلت يعني هزيمة زي دي او يعني اي اخصاء ما يأثر في رونالدو، يعني ما ينقص من رونالدو. ممكن كمباراة كده يعني ايوه تيم خسر، ما كان في مستواه، كذلك زي ما ظهر اليوم انتر ميامي بأداء يعني ما مشرف، وما أداء يعني ما ارتقى للمستوى اللي نحن كنا منتظرينه. يعني مباراة كان فيها تجهيز، فيها إعداد، فيها شغف، فيها كل شيء كنا منتظرينه يعني من انتر ميامي ومن النصر. ولكن المباراة يعني طلعت العكس، يعني طلع النصر في يومه وانتر ميامي ما في يومه. يعني نقول ألف مبروك لمشجعين النصر ومحبين النصر ومحبين رونالدو ومشجعين رونالدو، وحارلك لمحبين ميسي ومشجعين ميسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.